السلام عليكم الاخوة والاخوات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للحصة ان شاء الله غادي نصحوا ال concours numéro 1 بالنسبة les limites. صافي، غادي نشوفوا ال question الاولاني. غير هو الشباب، قبل ما نبداو زعما هاد ال concours هذا، راه خاصكم تكونوا عارفين واحد القضيه، انه بالنسبة les astuces اللي كنخدموا في les limites، راه ماشي اي limite كنشوفها راه غادي نخدمها ب astuce، راه لا. يعني هي كاين التلاميذ كيتصحاب ليهم، كيتصحابوا واش اي limite خاصك تخدمها ب astuce، ولكن راه هاد القضية دي خاصك تحيدها من دماغك، حيت راه ممكن تخدم بال conjugué، ممكن تخدم بال factorisation. يعني حتى دوك الطرق اللي déjà قرينا، مثلا اللي شفتي في الباك ولا في الاول ديال العام ولا، المهم كاع الطرق راه ممكن تخدم بهم اي limite. صافي، مزيان. عطاني هنا soit f une fonction définie sur 0 plus l'infini، عطاني f de x كتساوي racine de x sur racine de x plus 2 racine de x. قال لك حسب لي ال limite ديال x tend vers 0 plus. اجي نحسبوا هاد ال limite هادي. عندي هنا la limite ديال x tend vers 0 plus، عندي هنا racine de x sur عندي هنا racine ديال x زائد جوج racine de x. مزيان، الا مشينا عوضنا تعطينا 0 على 0، forme indéterminée. صافي، مزيان. اش نمشي ندير؟ عندي هنا la limite ديال x tend vers 0 plus، غادي نخلي هنا racine de x، لتحت غادي نفاكتوريزيه ب x. صافي، عندي هنا المقام غادي تفاكتوريزا ب x، factoriser يبقى لي هنا شحال؟ تبقى واحد زائد هنا غادي يبقى لي جوج على racine de x. صافي، مزيان. كاين اللي ما غاديش يفهم دابا هاد ال factorisation هذا. راه كاين عندك هنا جوج racine de x، غادي نقسمها على شحال؟ غادي نقسمها على x. شكون هي x؟ راه هي racine de x أس اثنان. يمشي هذا مع هذا، تبقى لي racine de x. صافي، مزيان. كتساوي عندي هنا la limite ديال x tend vers 0 plus، عندي هنا racine de x sur، هنا غادي نفرق عليهم ال racine، تعطيني هنا racine de x مضروبة racine ديال واحد زائد جوج على racine de x. صافي، غادي يمشي لي racine de x مع racine de x، كتساوي عندي هنا la limite ديال x tend vers 0 plus، عندي هنا واحد مقسومة على واحد زائد جوج على racine de x. donc عندي هنا جوج على 0 plus هي plus l'infini، زائد واحد هي plus l'infini، واحد على plus l'infini هي شحال؟ هي 0. donc شكون هو الجواب الصحيح؟ الجواب الصحيح هو B. donc الجواب الصحيح قلنا هو شكون؟ هو B. اجي دابا نشوفو السؤال الثاني. غير هو شباب، دابا انا راه كنفاكتوريزي بالخاطر وكنمشي معكم étape par étape. انت راه في ال concours ما كتخدمش بحال هكا، يعني راه من الاول غادي طير من هادي لهادي، مشات غادي تعوض direct. صافي، يعني حاول انك بالنسبة للاجوبه ديالك في les concours ولا ملي تكون خدام بوحدك، حاول انك تبقى تسربي في les questions، حيت راه الوقت راه عامل مهم ديال بصح، خصوصا في ال médecine. قال لك اسيدي هنا حسب لي ال limite ديال x tend vers plus l'infini ديال g de x. ها هي la limite ديال x tend vers plus l'infini ديال g de x اللي هي جوج x à la puissance x sur x à la puissance deux x. صافي، كتساوي la limite ديال x tend vers plus l'infini، عندي هنا جوج x tout à la puissance x sur كاين عندي x à la puissance deux tout à la puissance x. راه هادي، راه هذا الشباب هي هادي، ياك؟ مزيان. دابا واش عندهم même puissance؟ عندهم même puissance. اش ندير؟ نجمعو في نفس ال puissance. ها هي، نجمع هادشي كامل في واحد ال puissance اللي هو x. صافي، غادي تمشي لي هاد x هادي مع هاد x، اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا la limite ديال x tend vers plus l'infini، عندي هنا جوج على x tout à la puissance x. صافي، مزيان. عقل على هادي، وقت ما كان عندك في ال puissance x، وقت ما كان عندك في ال puissance x دخل عليهم ال expo ln. صافي، كيفاش استاذ؟ تسمعني مزيان. ها هي la limite ديال x tend vers plus l'infini، غادي نمشي ندخل ال expo وال ln على هادي. صافي، على هادي كاملة اش تولي؟ غادي تولي ليا جوج على x tout à la puissance x. يعني شنو درت انا؟ ها هي هادي اللي كاينه هنا في الداخل، راه هي هادي. يعني شنو درت؟ دخلت على l'expo ln بحال ما درت والو، غنمشي l'expo مع ln، تبقى لي هادي. صافي، مزيان. علاش درت انا بحال هكا؟ ايوا حل معايا دماغك الله يرضي عليك. كتساوي عندي هنا la limite ديال x tend vers plus l'infini، عندي هنا e، عندي هاد x غادي تهبط لتحت، يعني هي كاينه عندي x مضروبه في ln ديال جوج على x. صافي، ديال شنو؟ ديال جوج على x. دابا غادي نمشي نعوض. عندي هنا e بالنسبه ل x هي شحال؟ هي plus l'infini مضروبه في ln، عندي جوج مقسومه على plus l'infini هي شحال؟ هي zéro، وبالضبط zéro plus، حيتاش عدد موجب على plus l'infini هي zéro plus. هي مقسومه على مضروبه في، زعما جوج مقسومه على plus l'infini هي zéro plus. صافي، قولوا لي الشباب، اشنو هو ln ديال zéro plus؟ Ln ديال zéro plus هو moins l'infini. يعني شحال عطيني هادي؟ غادي تعطيني e à la puissance plus l'infini مضروبه في moins l'infini. Plus l'infini في moins l'infini هي شحال؟ هي moins l'infini، يعني e à la puissance moins l'infini. وملي كتكون عندي e à la puissance moins l'infini هي شحال؟ هي zéro، حيت حنا كنعرفوا la limite ديال x tend vers moins l'infini ديال e à la puissance x كتساوي شحال؟ كتساوي zéro. صافي، في moins l'infini كتساوي شحال؟ كتساوي zéro. Donc شكون هو الجواب الصحيح الشباب هنا؟ الجواب الصحيح هو D. الا بغيتي تنجح في ال concours خاصك تكون دوزتي كونكورات قبل من ال concours، وهذا الكتاب فيه اكثر من 30 concours تجريبي بنفس المستوى ديال الامتحان الحقيقي، وكل concours مصحح كامل بالفيديو وبالتفصيل الممل، يعني غادي تعرف الاخطاء ديالك وتطور المستوى ديالك دغيا. وهذا الكتاب فقط 299 درهم، ولكن كاينه واحد الميزه مزيانه: الا تسجلتي معايا في عرض النابغه concours غادي تاخذ هذا الكتاب فابور. ما عليك غير تصيفط كلمه كتاب لهذه النمره باش تعرف تفاصيل اكثر. كاين عندي هنا la limite ديال x ولا la limite ديال n tend vers plus l'infini، عندي هنا n moins racine n au carré moins n. مزيان. بالنسبه لهادي راه في الاصل هادي كنديرو واحد، حيتاش دابا مثلا هذا عطيني plus l'infini moins l'infini، صافي، عطيني forme indéterminée. هنا كاينه واحد l'astuce déjà شفتوها في الاول ديال العام ديال الدرس تاع les limites. كتمشي كتاخد هاد n هادي، ها هي n ناقص، كتاخد اكبر اس هنا، يعني ناقص racine n au carré اللي كتساوي هذا يعطيني n، هذا يعطيني la valeur absolue ديال n، وبما انه خدامين في plus l'infini يعطيني n. Donc عندي هنا n ناقص n هي شحال؟ هي zéro. دابا ديما كنديرو هاد القضيه هادي، الا عطاتني zéro كنديرو développement، الا خلفت لي zéro كنديرو ال factorisation. صافي، مزيان. Donc اشنو غنختارو هنا؟ غادي نختارو اننا نديرو développement. علاش؟ حيت عطاتني zéro. صافي، مزيان. كتساوي عندي هنا la limite ديال n tend vers plus l'infini، نضرب ليها هادي في ال conjugué، اش يطرا؟ غتبقى تمشي لي n اس 2 مع n اس 2، غتدخل على ناقص، تعطيني هنا n في الفوق. صافي، وغادي نضرب ال conjugué حتى هو في التحت، يعني كاين عندي n زائد racine n au carré ناقص n. يعني شنو درت انا في الفوق؟ ضربت في ال conjugué وانا نجاوب عليها direct. راه في الاصل غادي نجاوب عليها direct ون factoriser هنا direct ب n، ولكن باش نزرب عليك. كتساوي la limite ديال n tend vers plus l'infini، عندي هنا n في الفوق، factoriser لتحت بال n، عندي هنا n facteur الواحد زائد racine واحد ناقص واحد على n أس اثنان ولا ناقص واحد على n. مزيان. Donc غادي تمشي لي n مع n، اش يبقى ليا في الفوق؟ غتبقى ليا واحد مقسومة واحد على plus l'infini هي zéro، واحد زائد واحد هي جوج، يعني واحد على جوج. Donc الجواب هو شنو؟ الجواب هو C. نشوفو la question numéro 4. قال لك اسيدي هنا soit x appartient R étoile، قال لك la limite ديال n tend vers plus l'infini، عطاني هنا شنو؟ La limite. ديال n tend vers plus l'infini ديال 1 زائد x على 7 n كتساوي ليا 2022. اشنو هو السؤال؟ قال لك alors x كتساوي، يعني قال لك خرج لي هاد x هادي. هو علاش كيقلب؟ صافي، يعني عندي هنا هاد x هادي علاش كنقلب، باينه مزيان. دابا هنا غادي نطبقو ديك l'astuce. صافي، نطبقو l'astuce اللي كتقول لك، اشنو كتقول لك هنا؟ la limite ديال x tend vers plus l'infini ديال 1 زائد a على x tout à la puissance b fois x، هادي كتساوي شحال؟ كتساوي e à la puissance a fois b. صافي، غير هو خاصني نرد البال هنا باش كنكون خدام. هنا كنكون خدام x tend vers plus l'infini، يعني هنا خاصها تكون x وهنا خاصها تكون x. هنا راه خدامين ب n، يعني هنا خاصها تكون n في التحت وهنا n في الفوق. صافي، مزيان. Donc نقدو هادي باش تجينا مزيانه. عندي هنا la limite ديال n tend vers plus l'infini، عندي هنا 1 زائد هاد 7 نطلع الفوق، يعني x على 7، هادشي كامل مقسوم على n. عندي هنا 29 n كتساوي 2022. دابا هنا نقدر نطبق هاد l'astuce هادي. كاين عندي a هي هادي و b هي هادي، يعني كندير a fois b. شكون هي a؟ a هي 7 على x على 7 و b هي 29. صافي، هنا كاينه n وهنا كاينه n، donc هادي كتساوي شحال؟ كتساوي e à la puissance هادي في هادي، هي شحال؟ هي 29 على 7 x كتساوي 2022. واشنو طلب مني في التمرين؟ طلب مني انا نخرج x، la valeur ديال x شحال كتساوي. صافي، يعني ندخل على هادي ال ln وهادي ال ln، غتعطيني شحال؟ 29 على 7، 29 على 7 x. صافي، يعني دخلت هنا ال ln، مشى ال ln مع l'expo، باينه. غندخل على هادي حتى هي، ندخل عليها ln. عندي هنا ln ديال 2022، يعني x كتساوي 7 على 29 ال ln ديال 2022. Donc الجواب الصحيح هنا هو شحال؟ عندي 7 على 29 ln، يعني D هو الجواب الصحيح. ندوزو دابا ال question الخامس. قال لك اسيدي هنا on définit la fonction f de x. عطاني f de x définie par partie. عطاني f de x كتساوي racine 1 زائد x ناقص 1 مقسوم على شنو؟ مقسوم على x ملي كتكون عندي x différent de 0. وعطاني f ديال 0، يعني ملي كتكون x كتساوي 0 كتساوي شحال؟ كتساوي a. هنا ملي كتكون x كتساوي 0، صافي، راه x كتساوي 0، يعني المعنى ديالها بحال هكا، باينه. قال لك pour quelle valeur de a la fonction f est-il continue en x 0، en x est égal à 0؟ مزيان. دابا ملي كتكون continue اش كيكون عندي؟ كتكون عندي la limite ديال x tend vers 0 ديال f de x كتساوي f ديال 0. شكون هي f ديال 0؟ هي اللي كنقلب عليها. صافي، يعني ملي كتكون عندي continue اش كتساوي عندي؟ هاد ال limite كتساوي a. Donc انا الا مشيت حسبت هاد ال limite tend vers 0 تعطيني a. صافي، غير الا حسبت ال limite راه داكشي اللي خرج لي راه هو شكون؟ هو a. اجي نحسبوا ال limite tend vers 0. عندي هنا la limite ديال x tend vers 0 ديال racine 1 زائد x ناقص 1 على x كتساوي، الى عوضت تعطيك forme indéterminée، سير دير لي conjugué direct. عندي هنا limite ديال x tend vers 0، الا ضربتي هنا ال conjugué تعطيك الفوق x. صافي، عطيك في الفوق شحال؟ غادي تعطيك x، ولتحت تكون عندك x مضروبه في ال conjugué اللي هو racine 1 زائد x زائد 1، وغادي تمشي x مع x وعوض، هذاك شحال يبقى لك في الفوق؟ 1، ولتحت عندك 1 زائد 0 هي 1، زائد 1 هي 2، يعني un demi. Donc الجواب الصحيح يعني a كتساوي شحال؟ a كتساوي 1 على 2. Donc a هو، B هو الجواب الصحيح. عندنا B هو الجواب الصحيح. استغفر الله العظيم. اجي نشوفو ال question السادس، question numéro 6. هادي بالنسبة لهادي راه déjà خدمتها معاكم، الناس اللي déjà شافوها في ال cours. عندي هنا la limite ديال x tend vers 0، عندي racine ln ديال e زائد x ناقص 1 مقسومة على شحال؟ على racine ديال x زائد 1 ناقص 1. صافي، هادي الا مشيتي عوضتها تعطيك 1 ناقص 1 هي 0، 1 ناقص 1 هي 0، يعني forme indéterminée. اش نمشي ندير لها ال conjugué ديالها، نمشي نضرب كل وحده في ال conjugué. هادي الا ضربتيها في ال conjugué ديالها تعطيك ال ln ديال e زائد x ناقص 1، وهادي الا ضربتيها في ال conjugué ديالها شحال تعطيك؟ تعطيك في التحت x. ولكن الا ضربتي هادي في ال conjugué ديالها تكتب ال conjugué ديالها هنا، يعني ال ln ديال e زائد x زائد 1. كذلك هادي الا ضربتيها في ال conjugué ديالها في التحت خاصك تضربها في الفوق، يعني x زائد 1 زائد 1 بحال هكا. مزيان، كتساوي الى عوضنا دابا عطيني شحال؟ عطيني 1 ناقص 1 هي 0، او ثاني 0، باقي forme indéterminée. دابا غادي نديرو l'Hôpital. صافي، يعني عندي la limite ديال x tend vers 0 الفوق. دابا الا درتي l'Hôpital انا ناخذ هادي ندير لها ال dérivée، ال dérivée ديال e هو 0 وال dérivée ديال x هو 1 مقسومة على e زائد x. مزيان، وال dérivée ديال ناقص 1 هو 0، ال dérivée ديال x هي شحال؟ هي 1 مضروبة، هادي غادي تعاود. مزيان، ودابا غادي نمشيو نعوضو. كتساوي عندي هنا 1، ها هي e زائد 0 هي e مقسومة على 1، ما عندي علاش نكتبها. دابا بالنسبة لهادي، هادي دابا هاد ال racine شحال كيساوي؟ كيساوي داكشي اللي حداه، 1 زائد 1 هي 2، وحتى هاد ال racine كيساوي هادشي اللي حداه، 1 زائد 1 هي 2، 2 على 2 هي 1، يعني مضروبة في هادي هي نفسها. صافي، يعني كتساوي 1 على e، donc B هو الجواب الصحيح. نشوفو ال question 7. قالك اسيدي نحسب ليا la limite ديال x tend vers 0، la limite ديال x tend vers 0 ديال racine ln ديال 1 زائد x أس 2 مقسوم على شحال؟ مقسوم على x. دابا كاين اللي غادي يمشي يخدمها ب l'Hôpital، مثلا يمشي يعوض يعطيه 0 على 0 يخدم على l'Hôpital، صحيحه ياك، ولكن تعذب. تقدر تفكر واحد الحاجة واحدة اخرى، تقدر تفكر في ال développement limité. شنو كيقول لك ال développement limité؟ كيقول لك اسيدي الا كان عندك ال ln ديال 1 زائد واحد ال fonction، اش هاد ال fonction خاصها اشنو؟ خاصها تكون tend vers 0، يعني هاد ال fonction خاصها تكون كتساوي 0 الا عوضتيها. قال لك اسيدي هادي كتساوي شحال؟ ولا équivaut شحال؟ équivaut نفس la fonction هادي، équivaut u. انا شنو كاين عندي؟ كاين عندي ال ln ديال 1 زائد x أس 2. دابا هاد x أس 2 باش نعوضها ب 0، donc راه tend vers 0، donc هادي كتساوي شحال؟ كتساوي x أس 2. صافي، يعني هاد ال ln هذا ديال 1 زائد x كيساوي شحال؟ كيساوي x أس 2. ورد البال هادي راه ما كايناش في الوطني، ما تقدرش تخدم ال développement limité بالنسبة للوطني. كيساوي عندي هنا شحال؟ la limite ديال x tend vers 0، يعني دابا هاد ال ln هذا كامل باش نعوضو ب x أس 2 على x. صافي، مزيان، كتساوي عندي اسيدي هنا la limite ديال x tend vers 0، غادي يمشي ليا ال racine مع هذا اش يبقى ليا؟ تبقى ليا la valeur absolue ديال x مقسوم على x. صافي، دابا هنا خاصك ترد البال الله يرضي عليك لاشنو. دابا بالنسبة لهنا كاين عندك جوج ديال الحالات، هاد la valeur absolue حيت ما عرفناش حنا واش 0 plus ولا 0 moins. الا كان 0 plus يعني في حالة كنا خدامين في 0 plus شحال تعطيني هادي؟ يعطيني زائد x، يعني ال limite شحال تعطيني؟ X على x هي واحد، يعني تعطيني limite واحد. ولكن في حالة كانت zéro moins، يعني نمشي نحسب في zéro moins، غادي نحيد la valeur absolue، تعطيني ناقص x. ناقص x على x هي شحال؟ هي ناقص واحد. Donc في zéro plus راه كتساوي واحد، وفي zéro moins كتساوي ناقص واحد، يعني هاد la limite هادي n'existe pas. خاصهم يعطيوني بجوجهم نفس الجواب. Donc شكون هو الجواب الصحيح؟ هو E. الجواب الصحيح هو E. ردوا البال لبحال هاد les pièges هادو، ردوا معاهم البال الله يرضي عليكم، يعني خاصك تكون ضابط امورك وبزاف اكثر من القياس. اجي نشوفو l'exercice 8 او la question 8. قال لك اسيدي هنا soit A un nombre réel tel que، عطاني هنا la limite ديال n tend vers plus l'infini ديال ln de n moins a sur، عطاني هنا ln ديال n plus 1، هادي كاملة à la puissance ln ديال n كتساوي 2025. مزيان. هنا دابا الشباب ما عرفتش غيتبان لكم ولا لا، ولكن هاد ال ln ديال n راه كتعاود ليا، غادي تلعب بحال غتلعب ليا الدور ديال x في سميتها فهاد l'astuce اللي كنت كتب لكم ديك الساعه، la limite ديال x tend vers plus l'infini ديال واحد زائد a sur x، a sur x tout à la puissance b fois x، هادي كتساوي شحال؟ e à la puissance a fois b، يعني هاد a هادي وهاد b هادي. صافي، شوفوا معايا مزيان اش غنمشي ندير. غنمشي ندير changement de variable، غادي نمشي نقول هنا on pose، عندي هنا on pose t كتساوي ال ln ديال n. Donc عندي بالنسبه ل t تكون tend vers اشنو؟ هنا هاد n هادي عوضها plus l'infini، ln تاع plus l'infini هي شحال؟ هي plus l'infini. غير باش تبان لكم اكثر، الا درتي changement de variable غادي تبان لك اكثر باش تقدر انك تخرج هاد l'astuce هادي. Donc عندي هنا شتولي عندي؟ تولي عندي la limite ديال t tend vers plus l'infini غتعطيني هنا t moins a sur t plus 1، هادشي كامل à la puissance t كيساوي شحال؟ 2025. مزيان. هنا باش نقدر انني نخرج هاد l'astuce غندير la limite ديال t tend vers plus l'infini، عندي هنا t plus 1، يعني شنو درت هنا؟ زدت واحد، خاصني نقص واحد، ها هي ناقص واحد ناقص a. فهمت شنو درت؟ يعني دابا في هاد الفوق اش درت؟ زدت واحد ولا نقص واحد، ما درت والو. علاش؟ باش هادي نعطيها المقام ديالها، عطيني بحال هكا t plus 1، وحتى هادي عندي لها t plus 1. صافي، هادي كاملة à la puissance اشنو؟ À la puissance t كتساوي 2025. مزيان. Donc اش تعطيني هادي؟ عندي هنا la limite ديال t tend vers plus l'infini، هادي مقسومة على هادي هي شحال؟ هي واحد. عندي هنا زائد ناقص واحد ناقص a على اشنو؟ على t plus 1 tout à la puissance t كتساوي 2025. واضحة؟ مزيان. دابا شكون هو a وشكون هو b بالنسبة لهاد l'astuce؟ هاد a هادي هي هادي، صافي. وبالنسبة ل b هو اللي لاصق في x، يعني هو اللي لاصق هنا في t، يعني واحد. تقدر تقول لي استاذ هنا راه كاينه t زائد واحد، هنا راه كاينه غير x، ماشي مشكل الا كان عندك هنا شي constante يعني زائد c، وحتى هنا الا كان شي constante راه كتبقى نفس l'astuce. صافي الشباب؟ مزيان. Donc دابا شحال تساوي لي هادي؟ غادي تساوي e à la puissance هادي في هادي، يعني ناقص واحد ناقص a مضروبه في واحد كتساوي شحال؟ كتساوي 2025. غندخل على هادو ال ln بجوج، غتعطيني هنا شحال؟ غتعطيني ناقص واحد ناقص a كتساوي ال ln ديال 2025. دخلت هنا ال ln وهنا ال ln، a غنجيبها هنا وغادي نجيبها هنا. Donc a كتساوي ناقص ال ln ديال 2025 ناقص واحد. صافي، هادي راه جبتها هنا ولات ناقص واحد ناقص ال ln ديال 2025. يعني شكون هو الجواب الصحيح؟ تخرج ليا ناقص ال ln ناقص واحد. ناقص ln ناقص واحد هي c، يعني c هو الجواب الصحيح. نشوفو دابا ال question 9. هادي حتى هي نفس الحاجة، عندي هنا نخدمو بنفس l'astuce اللي خدمنا بها ديك الساعة. عندي هنا la limite ديال n tend vers plus l'infini، عندي n moins 1 sur n plus 1 tout à la puissance deux n. هنا قال لك احسبها directe، يعني كتساوي la limite ديال n tend vers plus l'infini، عندي هنا n moins 1 ياك، نخرج منها plus 1 وغادي نقص واحد. يعني شنو درت يا أستاذ؟ نقصت واحد وزدت واحد، tout à la puissance deux n. صافي، هي كاين عندي هنا n plus 1 زدتها ونقصتها في نفس الوقت، يعني كتساوي la limite ديال n tend vers plus l'infini، عندي هنا n plus 1 sur n plus 1 plus ناقص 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 واحد ناقص واحد هي شحال؟ هي ناقص جوج، مقسومة على شحال؟ على n plus 1 tout à la puissance n، اللي كتساوي la limite ديال n tend vers plus l'infini، عندي هنا واحد زائد ناقص جوج على n زائد واحد tout à la puissance deux n. شكون هي a الشباب هنا؟ بالنسبة ل a هي ناقص جوج، واخا كاين هنا n زائد واحد، و b هي جوج. Donc هادي كتساوي شحال؟ كتساوي e a fois b، يعني ناقص 4، يعني b هو الجواب الصحيح. نشوفو دابا question 10، نفس الحاجة عاوتاني، كاين عندنا هنا l'astuce. قال لك اسيدي هنا soit a appartient à 0 plus l'infini et f la fonction définie par، عطاني f de x. قال لك حسب لي limite تاع x tend vers plus l'infini. نحسبو la limite ديال x tend vers plus l'infini، عندي هنا واحد زائد x ال ln ديال racine واحد زائد a sur x، مزيان، كتساوي عندي هنا la limite ديال x tend vers plus l'infini، عندي هنا واحد زائد هذا نطلعو ال puissance يعطيني ال ln ديال واحد زائد a على x. بالنسبة لل racine نحولو للأس يعطيني واحد على جوج، يعني يعطيني واحد على جوج مضروبة في هاد x، واحد على جوج ديال من؟ حولت ال racine لل puissance وهاد x طلعتها لل puissance. صافي مزيان. Donc الشباب شنو خرجت هنا فهاد الوسط؟ اش درت؟ خرجت ديك l'astuce، يعني هنا شنو درت؟ خرجت l'astuce اولا قديت باش نقدر انا نخدم l'astuce ديالنا حنا مرتاحين. راه a هو نيت a و b هي واحد على جوج. صافي، يعني كتساوي شنو نقول لك هنا؟ كاين هنا a، كاين a، يعني كتساوي la limite. غنعوضو دابا، غنعوضو يعني تحيد limite، تبقى لي هنا واحد، عندي هنا زائد ال ln. Donc هاد الداخل شحال يعطيني؟ يعطيني e à la puissance a fois b، يعني يعطيني a مضروبة في واحد على جوج اللي هو a على جوج. صافي، a مضروبة في واحد على جوج هي a على جوج، اللي كتساوي شحال؟ كتساوي واحد زائد a sur deux. نمشي ال ln مع l'expo، تبقى لي a sur deux، يعني واحد زائد a sur deux، يعني جواب هو شكون؟ هو b. نشوفوا ال question 11 اشنو كيقول. باغي دوز ال concours ديال المدارس العليا ولكن انت ضايع، عندي لك الحل. غنخدم معاك حصص مباشرة يوميا، زائد غادي نعطيك كتاب فيه اكثر من 30 concours تجريبي، وهذا الشيء كامل مصحح بالفيديو. هذا الكتاب بوحدو كيسوى 300 درهم، ولكن انت غادي تاخذو فابور الا كنتي مسجل معنا في عرض les concours ديال النابغه. وباش تسجل ما عليك غير تصيفط كلمة concours لهذا الرقم. هنا قال لك اسيدي soit f، قال لك soit f كتساوي ليا racine x à la puissance 3 plus 2 x، كتبوها كاع عندي هنا. f de x كتساوي racine x à la puissance 3 plus 2 x au carré plus 3 plus a x facteur ال racine ديال x plus b. مزيان. قال لك اسيدي هنا f admet une limite finie. شنو هي limite finie؟ يعني appartient à l'ensemble R. كيخرج لي واحد limite finie، يعني ملي كنسمع finie يعني كتساوي واحد ولا جوج ولا racine جوج، المهم واحد العدد اللي هو appartient à l'ensemble R، ما كتساويش l'infini او لا ما كتساويش ليا، ما كتعطيكش n'existe pas ملي كتكون tend vers plus l'infini. اجي نعوضو هنا بعدا plus l'infini، شحال يعطيني؟ غادي يعطيني هنا، حيت كاين هنا ناقص un، عندي هنا plus l'infini plus l'infini، هنا ناقص هنا moins l'infini، هنا تعطيني plus l'infini moins l'infini. بالنسبة ل a و b sont des réels، يعني تقدر تكون هاد a هادي عدد اللي هو négatif، ولكن راه ملي كنجيو هنا دابا، ملي كنجيو les réponses، عندي a ديما positif. صافي، يعني بالنسبة لهاد a هذا راه positif. بالنسبة لهاد الحالة هادي فاش خدامين حنا، هما الحالات اللي ممكن يكون فيهم a، يعني soit كيكون كبر من zéro ولا كيساوي واحد، واحد واحد، ولا كيكون كبر من zéro، donc ديما positif. Donc اش تعطيني هادي؟ تعطيني plus l'infini moins l'infini، يعني forme indéterminée. صافي، مزيان. اشنو قال لك هنا؟ قال لك اودي عندي بالنسبة ل f امتى كتولي عندي une fonction، او لا اعتذر، امتى كتكون عندي f واحد ال fonction واحد limite finie؟ واش الا كانت اكبر من zéro b كبر من zéro؟ واش ملي كتكون عندي a كتساوي واحد b كبر من zéro؟ الى اخره. صافي، عطاني هو خمسة ديال les choix. Donc اش غادي نمشيو نديرو؟ هو صراحة احسن طريقه تقدر تخدم بها هاد ال limite هادي، حيت هادي الصراحة تقدر تخرج لك طويلة ديال بصح الا مشيتي خدمتيها بشي طريقه تقليديه، هو انه غادي نمشيو نديرو l'élimination des choix. شنو هي l'élimination des choix؟ هو اننا نمشيو نجربو هادو اللي كاينين عندي هنا اللي باينين، حيت الا جينا مثلا نشوفو هنا، قال لك هنا اكبر من zéro و b كبر من zéro، ولكن بالضبط شحال كيساوي ما عرفناش. كذلك هنا ما عرفناش بالضبط شحال كيساويو، وهنا ما عرفناش بالضبط شحال كيساويو. ولكن ملي كنجي دابا لل C وكنشوف D، بجوجهم راه نقدروا نجربوهم هنا، يعني غادي نمشيو نعوضوهم ونشوفوا واش تعطيني واحد limite finie ولا لا. غير هو في الاصل هادي الا مشيتي عوضتيها plus l'infini راه تعطيك اشنو؟ راه غادي تعطيك forme indéterminée. يعني نمشي ندير conjuguer هو الاول، عاد ديك الساعة نمشي نعوض a و b ونشوفوا واش يعطيوني واحد limite finie ولا لا. صافي، اجي نديرو ليها بعدا ال conjuguer. عندي هنا limite ديال x tend vers plus l'infini، غادي نضرب هادي في ال conjugué يمشي ليه ال racine، تبقى لي x اس 3 زائد جوج x اس 2 زائد 3، هذا تولي ناقص a au carré fois x au carré facteur ال x plus b. صافي، هاد ال racine هذا غادي يمشي مع اس 2، نضرب دابا انا في ال conjugué direct. صافي، بلا ما نكتبوها عاوتاني الى اخره، داكشي كنضربو في التحت كنضربو في الفوق. عندي هنا x اس 3 زائد جوج x اس 2 زائد 3، ال conjugué ديالها هو زائد a x racine ديال x زائد b. يعني شنو درت دابا انا من هنا حتى هنا؟ ضربت في ال conjugué، مشى لي ال racine هنا، مشى لي ال racine هنا، وهادي ولات اس 2، هادي ولات اس 2. صافي، اجي دابا نعوضو بالنسبة ل a و b. اجي نعوضو هنا pour a كتساوي، عندي هنا pour a كتساوي واحد و b كتساوي جوج. غير يسالي الاذان الشباب ونكملو. Donc الشباب شنو قلنا؟ غادي نمشيو نشوف فيما a غادي نعوضها بواحد و b غادي نعوضها باشنو؟ غنعوضها بجوج. Donc كاين عندي هنا la limite ديال x tend vers plus l'infini، عندي هنا x à la puissance 3 plus 2 x au carré plus 3، هاد a غنعوضها بواحد عطيني ناقص x اس 2، الا ضربتها في هاد x تولي x اس 3. صافي، ها هي تولي x اس 3، يعني ناقص x مضروبة في x هي ناقص x اس 3، عاوتاني ناقص x مضروبة في b، شكون هي b؟ هي جوج، يعني تعطيني ناقص جوج x اس 2 مقسومة على شحال؟ على racine ديال x اس 3 زائد جوج x اس 2 زائد 3. a غادي نعوضها بوحدة تعطيني زائد x، و b غادي نعوضها بجوج، هيا عوضتها دابا بجوج. صافي، غادي نمشي لي x اس 3 مع x اس 3، جوج x اس 2 مع ناقص جوج x اس 2، وغادي نمشي نعوض. عندي هنا plus l'infini، plus l'infini، plus l'infini، plus l'infini، donc 3 على plus l'infini شحال؟ هي zéro. Donc ملي عوضت a ب1 و b ب2 شنو عطاتني؟ عطاتني واحد limite اللي هي finie. Donc شنو هو الجواب الصحيح؟ هو C. يعني غير مشيت جربت C وهي تخرج ليا directe. الا مشيتي جربتي D راه ما غاديش تخرج لك، صافي. يعني الا مشيتي جربتي a كتساوي 1 و b كتساوي zéro ما غاديش تخرج لك، حيت ديما كيكون عندي واحد ال réponse اللي هو اللي صحيح، صافي. Donc شكون هو اللي صحيح عندي هنا؟ هو C. Donc الجواب الصحيح هو C. سي نشوفو ال question numéro 12، 13 ولا 12. كاين عندي هنا la limite ديال x tend vers plus l'infini، عندي هنا e à la puissance x ناقص x au carré moins 1 sur كاين عندي هنا x fois sinus ديال x. الا مشيتي عوضتي تعطيك واحد ناقص واحد هي zéro، هنا هادي zéro، هادي zéro، zéro على zéro forme indéterminée. حل معايا دماغك مزيان. اش نمشي ندير؟ غادي نمشي ندير la limite ديال x tend vers zéro plus مقسومه. اش ندير دابا؟ غادي نقسم لتحت على x، اش يبقى ليا؟ غادي يبقى ليا sinus de x، وبما انني قسمت لتحت على x لفوق حتى هو قسمو على x، عندي هنا e à la puissance x ناقص واحد، يعني هادي مع هادي بوحدهم غادي نقسموهم على x، ناقص x أس ناقص على x غتعطيك شحال؟ غتعطي x. قولوا لي الشباب شحال كتساوي هادي؟ هادي راه limite usuelle كتساوي واحد. عندي هادي راه الا مشفتي les limites ديال l'exponentielle راه كتساوي واحد. هادي كتساوي شحال؟ كتساوي zéro. ال sinus ديال zéro هو شحال؟ هو zéro، وبالضبط zéro plus. Donc شحال غادي تعطينا الشباب هادي؟ غادي تعطيني واحد على zéro plus. واحد على zéro plus هي شحال؟ هي plus l'infini. تقدر تسولني استاذ تقول لي استاذ علاش sinus تاع zéro plus عطاني zéro plus؟ ها انت حل معايا دماغ. الا مشينا درنا مثلا tableau de signe ديال sinus de x، عندي مثلا هنا x وعندي هنا sinus ديال x، غادي نخدمو مثلا من moins pi حتى ل pi، صافي. اجي نرسمو هنا ال cercle trigonométrique، هاي ال cercle trigonométrique مثلا بحال هكا، هذا هو ال sinus وهذا هو ال cosinus، ها هو عندي هو ال sinus وهذا هو ال cosinus. عندي هنا moins pi، هنا zéro وهنا pi، صافي مزيان. دابا الا خديت اي valeur من هنا من moins pi حتى ل zéro ودرت لها الاسقاط على ال sinus، كيفاش غتعطيني؟ غتعطيني واحد العدد اللي هو سالب، والا عوضتيها ب zéro شحال غادي تعطيك؟ غتعطيك zéro. Donc راه ال sinus حنا كنعرفوا انه راه كاين عندنا في zéro، ومن moins pi حتى ل zéro شنو لقينا؟ لقينا les valeurs ديال ال sinus كيفاش دايرين؟ سالبه كاملهم. الا جينا عاوتاني نشوفوا دابا من zéro حتى ل pi وكنتي كدير الاسقاط ديال هاد les valeurs هنا، شحال غادي يعطيني؟ يعطيني des valeurs اللي هما positives. Donc كيفاش تكون عندي هنا positif؟ Donc zéro على اليمين اشنو كنلقى؟ كنلقى zéro plus، يعني كنلقى موجب، يعني واحد على zéro plus هي شحال؟ هي plus l'infini. عندي هنا شنو كاين؟ عندي la limite ديال x tend vers plus l'infini، كاين عندي ال ln ديال x أس 2 زائد واحد ناقص x. الا مشينا عوضنا تعطيني plus l'infini moins l'infini forme indéterminée. مزيان، غادي نمشي ن factoriser ب x، عندي la limite ديال x tend vers plus l'infini، عندي هنا x facteur عطيني ال ln ديال x أس 2 زائد واحد مقسوم على x ناقص واحد، صافي مزيان. كتساوي عندي هنا la limite ديال x tend vers plus l'infini، عندي هنا x facteur، كاين عندي ال ln ديال x أس 2، ن factoriser هنا ب x باش نقدروا نديروها صراحة من الأول، ولكن ماشي مشكل نخليوها حتى لا، نقدروا نديروها من الأول، من الأحسن نديروها من الأول باش تبان لكم واضحة وباينة. شوفوا معايا مزيان اش نمشي ندير، غن factoriser الداخل ديال ال ln باش تبان لينا أكثر. La limite ديال x tend vers plus l'infini، عندي هنا ال ln ديال x أس 2 facteur الواحد زائد واحد على x، صافي ناقص x، كتساوي la limite ديال x tend vers plus l'infini، غنفرق عليهم ال ln، عطيني ال ln ديال x أس 2 زائد ال ln ديال واحد زائد واحد على x ناقص x، صافي كتساوي la limite ديال x tend vers plus l'infini. هاد الأس غادي يهبط، صافي. عطيني شحال؟ عطيني جوج ال ln de x ناقص x زائد ال ln ديال واحد زائد واحد على x. دابا هاد ال ln مابقاش داير ليا مشكل، علاش؟ حيت واحد على plus l'infini هي zéro، ال ln ديال واحد هي zéro، يعني هذا مابقاش باقي داير ليا مشكل، ولكن هنا plus l'infini moins l'infini، ولكن هادي ولات باينه. انا غادي نعمل غير ب x، limite ديال x tend vers plus l'infini، عندي هنا x facteur، عطيني هنا جوج ال ln de x مقسوم على x ناقص واحد زائد ال ln ديال واحد زائد واحد على x، صافي. هادي limite usuelle كتساوي شحال؟ كتساوي zéro. Donc شنو عندي هنا؟ عندي هنا zéro في جوج هي zéro، ناقص واحد هي ناقص واحد، نضرب في plus l'infini هي moins l'infini. Donc هادي كتساوي شحال؟ كتساوي moins l'infini. هادي راه كتساوي اصلا zéro، zéro plus زائد moins l'infini هي zéro. Donc الجواب الصحيح هو شكون؟ هو A. الجواب الصحيح هو A. اجي نشوفوا اخر سؤال، سؤال 14. قال لك اسيدي هنا soit f une fonction définie par، قال لك حسب لي limite ديال x tend vers plus l'infini، la limite ديال x tend vers plus l'infini ديال e au carré sur كاين هنا x plus 1 plus كاين عندي هنا e، كاين e ال ln ديال x زائد واحد مقسومة على شحال؟ على x زائد واحد أس اثنان. هادي بعدا مشات حيتاش عدد على plus l'infini هي zéro. هنا كاينه x زائد واحد، كتب لي هنا x زائد واحد، حل معايا دماغك، كتساوي هادي ساهلة صراحة، la limite ديال x tend vers plus l'infini e à la puissance deux sur x زائد واحد زائد هي e مضروبة، ولا هي نخرجها كاملة، كاين عندي e غنخرج منها اشنو؟ x زائد واحد مضروبة في ال ln ديال x زائد واحد على x زائد واحد. x زائد واحد في x زائد واحد هي x زائد واحد أس اثنان، وهاد e مضروبة في الفوق، يعني انا فرقتهم. دابا قولوا لي يا شباب شحال كتساوي هادي؟ هادي قلنا كتساوي zéro حيت عدد على plus l'infini، كذلك هادي وعدد على plus l'infini هي zéro. هنا راه عندك ال ln de x على x، صافي، راه هي درتي ليها changement de variable، عندك ال ln ديال واحد الحاجه على نفس الحاجه، صافي. عندك هنا هاد القاعده usuelle، limite ديال x على x tend vers plus l'infini كتساوي شحال؟ كتساوي zéro. Donc هادشي كامل شحال كيساوي؟ كيساوي zéro، صافي. Donc شكون هو الجواب الصحيح؟ هو C. كنتمنى الشباب انكم تكونوا استفدتوا في هذه الحصه هذه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.